طبعا اكو admin عندنا عند وعد اسمها انين، هي هنا موجودة بالبث وقاعد تدعم بيه، مصعد البث مالت مطيته دعم 3000 وكسور. خوش، هذه انين مزروعة ببث حاج وعد، بس حج وعد لانه قلبه طيب سجل وتودي لابو حسن. ابو حسن كان ما موجود بالبث اول البارحة. حج وعد المسكين هو قال طلع تصوير فيديو، قال باعوا هاي القاع، لقينا هذه القاع. صحيح، على الارض، على الارض، صح. هاي الارض لقيناها. صحيح. وراح نبنيها وراح نسويها مؤسسة. هذه قاعدة تسجل. هناخذ نصها. هي هنا لو داخلين انتم بالبث، انا عندي التسجيل صوره وصوت، كان شفتوها قاعد تدعم بي. هي هاي انين، هي انين، هي ال admin اللي خطيه عند حج وعد و admin عنده، زارعها حتى مثل ما زرعها هنا عندنا بالبث، كان زارعها هنا عندنا بالبث. لذلك انا من اطب اقول من عائشة، اقصد عائشة ترى انين. سمعتوا لو لا؟ سمعتوا لو لا؟ شوفوا شلون نقل البارحة، شلون اقتطعته وطيرت عليه ام الصبيان هذه. خل اعيد لكم شوية حتى تسمعوا زين.